السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض بندانة بالشكل ده بطريقة سهلة جدا، وهقولكوا على كذا حاجة في الفيديو تفيدكم في شغلكم. اول حاجة انا هعمل العقدة في البداية، هرتفع 60 سلسلة. 1 2 3 4. انا اشتغلت 60 غرزة الحشو اهم الطول ده. هاجي هنا هلف السلسلة، هلاقي زي رقم 1 كده، هسيب اول سلسلة وهاجي عند تاني واحدة واسحب الخيط. بقى معايا 2 على الابرة، هطلع منهم مرة واحدة. هاجي عند اللي بعديها هسحب الخيط، بقى معايا 2 على الابرة، هطلع منهم مرة واحدة. هكمل السطر للاخر وارجع له. لما تيجوا عند اخر واحدة خدوا بطرف الخيط ده معاكم عند اخر واحدة بالشكل ده، وارتفعوا السلسلة. بصوا شكلها، انا هرتفع 9 سلاسل. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهلف الشغل كده. هاجي هنا عند اول سلسلة واشتغل غرزة حشو. هرتفع 9 سلاسل تاني. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهاجي على الغرزة اللي بعديها واشتغل غرزة حشو. وارتفاع تاني 9 سلاسل. 2 3 4 5 6 7 8 9. وهيجي على الغرزة اللي بعديها اشتغل غرزة حشو، وارتفاع 9 سلاسل تاني. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ويجي في الغرزة اللي بعديها اشتغل غرزة حشو. هفضل شغالة كده طول السطر. ده شكلها بعد ما خلص خالص اهي، السطر كله بالشكل ده. انا هاجي هنا في الاول كده، انا حبيت ادخل لون كمان في الاول بالشكل ده. عايزين تخلوها كلها لون واحد تمام، عايزين تخلوها فيها كذا لون هاجي كده اخد الخيط وانزل لتحت بالشكل ده.
اهو شكلها. طبعا لو عايزين الوردة اكبر كبروا عدد السلاسل. هنكمل الجزء التاني. اول حاجة هعمل عقدة البداية، هرتفع 5 سلاسل غير سلاسل الارتفاع دي. 1 2 3 4 5. هاجي ارتفاع 2 سلاسل ارتفاع، ادي 1 2. هاجي الف الشغل بالشكل ده، هلاقي زي رقم 1. هاجي عند خامس واحدة هاخد لفة على الابرة، واجي عند خامس اسحب الخيط، بقى معايا 3 على الابرة. اطلع من 2 وبعد كده اطلع من 2، باخد لفة على الابرة، اجي عند الرقم 1 اسحب الخيط، اطلع من 2 وبعد كده اطلع من 2. ليه انا بشتغل هنا؟ هنلاقي طريقة القفل من هنا هتبقى شكلها احلى من لما نشتغل في نص من الفي. هاخد لفة على الابرة وهاجي هنا كده بالشكل ده، اسحب الخيط، هطلع من 2 وبعد كده اطلع من 2، اخد لفة على الابرة، هفضل شغالة كده لغاية انا وصلت للطول اللي انا محتاجاه. هاجي هنا، كنت بسهولة ارتفع 3 سلاسل، لا هرتفع سلسلة واسحب الخيط بالشكل ده. بصوا من هنا هنلاقيها زي من هنا بالظبط. هجيب دول على بعض كده، هاجي في الفي بتاعت الناحية التانية وارجع على الفي اللي جنبها واخد الفي اللي قصادها. بالشكل ده كده من ورا، باخد دي من هنا على دي من هنا. هبدأ اعيد تاني عليها، اهي بعد ما عملتها خالص انا هاجي هنا كده بالنص، هجيب الوردة بتاعتي كده والف الشغل من ورا، وهبدأ اخيطها فيها. شكلها اهي بعد ما خلصتها خالص. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.